هذا حبيبي شلون حبنا عليه يهون. انا شايف بحبه غير الحزن والدمعة، صوروا بس روحي يقول راح والله لا يرجع. الله عليك. بلا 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 هذا الزمن ذوقة راس. لكن ما يجي بعينك اسمع الكلمة تعجبه واسمع كلمة مو زينة. وبعد بعد يا روحي خلينا رخص روحي، بعد بعد خلينا رخص روحي، علمنا كل جروحي نركض له وندار. كذبة ورا كذبة وانصدقت الحسبة، باقي ثلاث كذبات وندخلك التاريخ. شنو رايك بالاغاني الجديدة؟ أغاني؟ يا أغاني عراقية؟ رأيي بيها والله حقيقة يعني الأغاني العراقية الحمد لله في تطور مستمر، والفن العراقي جاي يتطور، جاي يتثقف، وطلعوا يعني طلعت نماذج عندنا رائعة جدا وجدا راقية، وبدأوا يطلعون مطربين كلش هواية الحمد لله والشكر. طلعوا العراقيين كلهم فنانين، كلهم عندهم حس فني وحس جميل، ويوميا يطلع مطرب جديد بعد ما نلحق نحفظ اسمائهم. وهسه اخر شيء نروح للمحلات نريد نشتري سيدي، ويا كل سيدي يعطونا 3 مطربين هدية، يعني واحد يتونس بيهم بالبيت، وطالعين يوميا باغنية جديدة واغنية شكل، ويطلعون لقاءات بالتلفزيون يطلع يحكي. والله اني ما احب صراحة اسوي لقاءات، العفو دقيقة، والله اني ما احب اسوي لقاءات، لكن مدير اعمالي شوي عزيز علي وطلب من عندي واجيت، واحنا حقيقة عندنا حفلات قادمة بدبي، ونسعى دائما إلى رفع مستوى الفن العراقي، وأنا يعني تعرفون صرت معروف كافي وهاي، ويطلع يتشدد ومشي وكل شيء ما نفتهم من عنده، وكله صار له أغنية واحدة مصور، ويطلع بالشارع ونافخ نفسه ويمشي هيك يعني تك عين على أساس هو فنان قديم كلش قدير، يعني سريع جدا بالفن ساخن، ويقول والله حبيبي وصديقي وحفلاتنا احنا هواية، وعندي ان شاء الله الاغنية جديدة. هو البوم واحد ما مسوي بعد، لان عنده اغنية واحدة، يمتى يسوي البوم جديد؟ ومن يعني امس اغانيهم حلوة الحمد لله والشكر. مثلا طلع واحد يغني بي فيروس، انت عندك فيروس بالحالة، انا ايش علي؟ بدي اسمع المواطن انه انت عندك فيروس، نجمع لهم يعني كان فليس نشتري له انتي فيروس، نجمع ذول يشتروا له فد انتي فيروس وكم 25,000 الله وكيلك، جمع لهم بي سنة يقضي بها يطلع شوي يريحنا بدال هالسالفه التعبانة. انه طلع واحد اغنية ستره ستره اصلية، سترة سترة أصلية فيك مو طبيعية، ستره اصلية، ايش ستره اصلية؟ انا ايش علي؟ انت مشتري ستره اصلية، يعني حتى على السترة وتخبل مو طبيعية، هاي ستره. فحاولوا جابوها من البرتقالة واحنا جايين لهنا، وهسه وصلوا للستر. فد يوم ان شاء الله على الجواريب، يفهم دعاية مال جواريب شي، ومطلعي لي غرق بالماي. وراح وأيست منه غرق بالماء. زين هو غرق بالماي، انا ايش عليه؟ هو غرق يعني ماكو زين. هو المشكلة انه احنا هسه لحد هسه الفنان العراقي والبيت الثقافي العراقي جاي يدورون جوا الماي، غرق ما حد درى، والبحث جاري ان شاء الله، بس القانا خابركم وجاي نسعى بهذا الموضوع ان شاء الله. وعندك اغنية صبري لي، ما صار بليالي تصبري لي صبري، صبري لي يعني طلعت اغنية شلون هي صبري لي ما ادري شنو، يعني فد شيء متحلف لها بالحله خاص بالموضوع. زين انت متحلف لها ايش علي؟ متحلف لها بالحله روح اقتلها يا اخي، اذا حتى ضايج منها شو جاي تغني لها؟ يعني حتى ترفعون مستوى الفن.